مساء الخير عليكم. اليوم انا رايحين نبداو اون سيري دو توتوريال على لا بروغراماسيون بيتون، يعني مجموعه من الدروس على البرمجه بلغه بايثون. وجماعه اللي ما داروش لا بروغراماسيون من قبل ولا بالك داروا غير شويه ومازال عندهم مازال عندهم صعوبات ولا مازال عندهم اون ايدي ان بتي بو فلو على لا بروغراماسيون، نقول لكم بلي هاد لي فيديو انا حابين نخدموهم ليكم يعني بور لي ديبيوتون، وحنعاودو نشوفو اي اون فا اكسبليكي كلشي من لا باز. واش معناتها بلي افون تو قبل كلشي لازم نشوفو قبل واش نقصدو بلا بروغراماسيون واش نقصدو بلي لونغاج دو بروغراماسيون. Ce qu'il faut savoir, c'est que la machine, votre PC, il sait rien faire sans le programmeur, sans l'être humain. C'est l'être humain, il arrive à communiquer, يعني il communique مع la machine, يعطيلها des ordres باش دير une tâche quelconque. وهاد la communication ما بين le programmeur و la machine تندار بلي langage de programmation. وحنا في هاد لي فيديو خيرنا بيتون، يعني بيتون سي ان لونغاج دو بروغراماسيون. كاينين بزاف لي لونغاج دو بروغراماسيون دوكا، ماشي واحد ماشي زوج. واللي حب يشوف لي لونغاج دو بروغراماسيون لي بلوز اوتيليزي هاد العوام الاخرين نخليو لكم الفيديو في لا ديسكريبسيون، هكا اللي حب يكون عنده بلوس دانفورماسيون يقدر يشوفها. Donc juste avant de نعطيلكم le programme, j'ai envie de faire une petite remarque. مع الأول كي تبداو تعلموا la programmation, les premiers temps ça va être quelque chose de déroutant et c'est un petit peu intimidant les premiers temps، يعني حاجة تخوفكم في الأول. Mais il faut savoir que قاعدتك الناس les plus même les plus grands programmeurs là comme تشوفوا فيهم دوكا يقولوا لكم la même chose. C'est هذاك le sentiment قاع les programmeurs جاهم مع الأول. C'est juste qu'il faut pas abandonner, ou تاني il faut pratiquer beaucoup. Un programmeur لازم يسيه هو بروحه باش يتعلم، ما لازمش غير يشوف ويعاود، لازم يسيه هو تاني بروحه حاجات جدد باش يديكوفري دي تروك جدد هو بروحه، يفيق وشنو هما لي بون زابيتود في لا بروغراماسيون اي تو سا. والحاجه اللي مليحه تاني في لا بروغراماسيون سي كو كي تحصلوا ما لازمش تخاف ولا تقول خلاص ما نقدرش نلقى لا سوليوشن، باسكو جينيرالمون كي تسقسي في انترنت كاين كوميونيتي تري اكتيف سورتو في بيتون، تقسي تحوس في انترنت تلقى 99% لا سوليوشن للبروبليم ديالك. Donc voilà, les premiers temps où vous avez des problèmes, ne vous inquiétez pas, il faut juste être patient et continuer, il faut avoir de la volonté, c'est tout. Donc le programme, on a trois parties. La première partie, الناس اللي داروا peut-être de la programmation من قبل بالك يقدروا ما يديروهاش ويروحوا يديروا directement la deuxième partie. La première partie هادية اللي حنشوفوا فيها وشنو هي لا بروغراماسيون وشنو هما لي لونغاج دو بروغراماسيون، الفرق ما بين لونغاج كومبيلي و لونغاج انتربريتي. بعد on va installer l'environnement de travail، يعني وين راح نخدموا ونشوفوا شنو هما لي فاريابل لي كونديسيون لي بوكل و لي ليست. واش معناتها ابري هادشي كامل نقدروا نديروا دي بتي بروغرام لي باغ اكزومبل يديروا لا ميم شوز كو فوتر كالكولاتريس par exemple. مور هاد لا بارتي حنشوفوا دي كونسيبت ان بتي بو بلوز افونسي، يعني مفاهيم متقدمه. في هاد لا بارتي اللي حنبداو نشوفوا كيفاش نخدموا بلا مودولاريتي، يعني بلي فونكسيون ولا لي ميثود، وموراها نشوفوا لي فيشي ونشوفوا لي ستركتور دو دوني في بيتون ونشوفوا لي انترفاس غرافيك كيفاش نخدموهم بتيكينتر. ولا هاد لي تيرم كامل ils vous disent rien pour le moment, c'est normal. حنديروا une vidéo pour chaque sujet, donc ne vous inquiétez pas. في هاد لا دوزيام بارتي كي نكملوا نقدروا نديروا باغ اكزومبل ان بروغرام كي جير لي نوت تاع لي ستوديون ولا تاع لي ليسيان، زعما باغ اكزومبل اشاك فوا نحطوا لي نوت تاع ان اتوديون ومن بعد نحطوا لو كود ديالو يخرجوا لنا ديريكتومون لي نوت تاع هذاك لي اتوديون، نقولوا له يخرج لنا شكون هما لي اتوديون اللي نجحوا اللي داو فوق 10 يخرجهم لنا، نقولوا له شكون هما لي شكون هو ليتوديون اللي باغ اكزومبل دا لا ميور نوت يخرجه لنا اكسيتيرا. سي ان بتي بروغرام اللي يدير كامل هاد لي فونكسيوناليتي مع كامل واش شفنا. سي لو جور دو بروغرام اللي نولو قادرين نخدموهم.
ومر هادشي كامل راني حابه نستعملو كامل المفاهيم لي كونسيبت اللي فهمناهم في لي دو بارتي هادوما باش نخدمو ان بتي بروجي، نخدمو مشروع صغير. انا بور المومون راني حابه نخدمو لو جو دو لا في. حنخلي لكم لين في لا ديسكريبسيون باش تشوفوا à quoi ça ressemble هدايا لو جو دو لا في. مي ça veut pas dire qu'on est obligé de faire ça. ولا ما عجبكمش ولا عندكم اقتراحات واحده اخرى خليونا ان كومونتير، on verra si c'est possible de le faire. Donc voilà, si l'idée vous plaît que راكم حابين تعلموا la programmation، نتلاقاو في la vidéo الجايه.